وسهلا فيكم بمطبخ نورة حول العالم. وصفتنا اليوم كتير لذيذة اللي هي ستروغانوف الدجاج. بتمنى تعجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. وصفة لذيذة وسهلة وبسيطة، بتمنى تعجبكم. ويلا نشوف المكونات. عنا نص كيلو فروج، صدر فروج مقطع مكعبات بهذا الشكل. وعنا بصلتين كبار مقطعات ترانشات بهذا الشكل. وعنا فليفلة مقدار حبتين كبار فلفل رومي مقطعات بهذا الشكل. وعندي 400 جرام فطر فريش مقطع بهذا الشكل. وكوب ذرة معلبة. وعندي 4 قطع زبدة، يعني تقريبا 4 ملاعق صغار. وعندي ملعقة صغيرة توم بودرة، ملعقة صغيرة بابريكا، وملعقة صغيرة بهارات الماجي، وملعقة صغيرة بهار أبيض، وملعقة صغيرة بهار أسود، وملعقة صغيرة ملح. وعنا ملعقتين كبار عصير ليمون، وتقريبا نص لتر كريمة فريش، هي كريمة الطبخ. هلأ رح نجيب مقلاية ونحط عليها أول ملعقة زبدة وندوبها بهذا الشكل. ورح نضيف عليها الفروج، صدور الفروج. بدكم تستخدموا مثلا فخاد الفروج، تشفون وبتقطعوهم بهذا الشكل. ورح نحط عليهم التوابل ومنضل منقليهم منيح لحتى تستوي عنا قطعة الفروج. طبعا بتضلوا بتقلوها على نار وسط. مثل ما شايفين هي شوي لحالها فرزت سوائل وصارت عنا بهذا الشكل. هلأ رح اشيلها وحطها بصحن بيركس مثلا انه يتحمل حرارة. ورح ارجع احط بنفس المقلاية ملعقة الزبدة ودوبها وحط الفطر وقليه. برجع بقول معلومة كتير مهمة، انه الفطر عنا ما بيصير تغطوه لانه هو لحاله رح يفرز سوائل، يعني بتضلوا بتقلبوه لحتى هو يستوي. مثل ما شايفين هيك عنا يا استوى، تقريبا بيطول شغلة 10 دقايق لربع ساعة. وهيك بعد ما تقلى عنا رح احطه على صحن البيركس نفسه وحطه فوق الدجاج. وهلأ رح ارجع احط بنفس المقلاية ملعقة زبدة وحط البصل وقليه شوي كمان لحتى يدبل. وبحط له شوية ملح لحتى يستوي بشكل سريع وما يفرز كتير سوائل. شايفين كيف عندي رأسا دبل البصل وتحمر. هلأ هو أهم شيء إنه كل نوع من الخضار إنه نقليه لحال لحتى ما نحطهم كلياتهم سوا ويفرزوا سوائل. هيك بتطلع طعمة كتير أطيب ما إنه تحطوهم كلهم سوا. وهلأ هيك رجعت حطيت معلقة زبدة ورح أضيف الفليفلة وكمان قليها منيح لحتى تستوي. وهيك صار عندي تقريبا الفليفلة تشوحت على النار واستوت. وراح اضيفها فوق الخضروات اللي قليتها من قبل. هلا مثل ما شايفين راح اجيب طنجرة وحط فيها كل شي قليته فوق بعض وخلطهم منيح. راح اضيف عليه الذرة ما قليتها لانه خلص هي مستوية وجاهزة، انا لانه مستخدمة معلبة. ومثل ما شايفين هلا راح اضيف عليها كريمة فريش تقريبا نص لتر. فيكن تستخدموا اي نوع كريمة طبخة تكون انه مثلا دسمة، في منهم قليلة الدسم، فانا بستخدم اكتر شي فيها دسم تعطي نكهة طيبة. وبقلب شوي لحتى تتوزع الكريمة على كل القطع. وهلأ رح اضيف عصير الليمون وبقلب شوي كمان ورح اتركها تغلي. ومتى ما غلت رح اضيف مقدار تقريبا نص ملعقة صغيرة ملح، يعني هيك نكهة صغيرة شوي. وبتصير هيك عندي اياها جاهزة. هلا رح نطبخ الرز. رح احط كاسة ونص مي ورح اضيف على المي ملعقة كبيرة زبدة، او فينا نستخدم ملعقة سمنة او زيت نباتي. ورح احط كمان ملعقة صغيرة من بودرة مرقة الخضار، او فيكم تستخدموا ماجي، او ملعقة صغيرة ملح. رح احط عليه كاسة رز
وراح خلط شوي لحتى يغلي. ومثل ما شايفين بس غلا راح أسكر الغطا الطنجرة وأتركها تقريبا 20 دقيقة على حرارة كتير منخفضة. ومثل ما شايفين هيك صار عنا جاهز الرز. راح أفتح عليه. عن جد الرز رائع، مفلفل وطيب كتير كتير، وعندي ما بتعلق ولا حبة بالطنجرة. مثل ما شايفين هيك صار عندي الستروغانوف جاهز. بتمنى يعجبكم، عن جد نكهتها كتير طيبة، بتمنى تجربوها. شايفين ألوانها ما أحلى، بتقبل كتير، وصحتين وألف عافية. لا تنسوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. وسلامات.